في القبائل انهم ما بناوش بلادهم. شوف، خصنا بلادنا؟ كاع المسؤولين اللي راهم في البلاد، واحد يقول لي رحت للبنكه وما عطاوناش البيروقراطية وشي. قلت له يا البنكه معمره بالقبائل، علاه ما عاونوكش؟ المشكلة نتاع القبائل انهم ما بناوش التنميه، ما عندهمش. علاش ما عندهمش؟ علاش ما عندهمش؟ لانهم يا استاذ يخلطوا. قال النظام مثلا يقول صافي لك حب اسمع. حبيت حبك تقول للقبائل ما تخلطوش. لا، ماشي ما تخلطوش، نقول لهم الا حبيتوا ديروا الشيتا ايجابية باش تبنيو بلادكم. راك تقول لأن قبيل شيتو. اسمع، نقول لهم اسمع، ايه هذيك نتاع النيف، النيف طالع وتغنونت وكل شيء. ايت احمد الدا حسين 60 عام هو النيف طالع وتغنونت، اخرتها انا لله واليه راجعون. واش دار سي احمد سي ما دار والو. انا كنت نفضل ان الدا حسين الله يرحمه، ربي يرحمه. اسمع، يقعد في البلاد ويتحاور ويتعامل. ما خلاوهش. اسمعني، ما لا أستاذ، خلاوهش. تعرف علاش ما خلاوش؟ ما خلاوهش. انا دروك ما أستاذ. كانوا راح يقتلوه. أستاذ، كانوا راح اقتلني. يقتلوه. بوضياف مات كانوا راح ومن بعد. يقتلوه. وإلا كان ربي إيه، يقتلو. كانوا راح يقتلوه يا أستاذ، أحمد. ربي هو اللي يقتل، والله واحد ما يقتلك. اذا خلينا هذا موضوع واحد اخر. انا تغنوت ما اتفقش معها نتاع القبائل. انا نقول لهم هذه التغنوت يعني سخروها في التنميه. انا نشيتي للدولة باش نبني البلاد، لان تيزي وزو متاخر على تلمسان ب 20 سنة ومتاخر على وهران ب 20 سنه. تيزي وزو. علاش هذا التغنون تيجينا غير من تيزي وزو مجايه؟